عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فتيحة للطبخ والحلويات. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله وبشركم مبروكة. اليوم غادي نقدم معكم الدجاج معمر ومحمر في الفران، كيجي اكثر من رائع. بسم الله على بركة الله. انا عندي الدجاج مغسول قبل، نقول لكم الطريقة. انا خديت الدجاج كنغسلو بالملحه والحامض مزيان، كنحيدو دوك الجليدات، كنحيدلو كاع داك الشحمه اللي لداخل نتوما كتشوفوا. من بعد كنغسلو وكنرقدو عاوتاني في الماء والحامض والمليحه، وكنخليه واحد ساعه ولا ساعتين. من بعد كنغسلو كنخليه حتى كيقطر مزيان من الماء كينشف. ودابا غادي نوجد وكنحيد هاد العظيمات. هانتوما كيكون مغسول مزيان. من بعد ما شفنا دابا غادي نوجدو الشرموله ديالو نعمروه. بسم الله على بركه الله. عندي في الشرموله قزبور ومعدنوس مطحونين والثومه. عندي هنا كفته، ربع الكفته. عندي معلقه كبيره ديال لاموطارد، ضروري البنات كتجي رائعه مع الدجاج. معلقه كبيره ديال الخرقوم، شويه ديال الكمون، شويه ديال الابزار. وعندي هنايا نص معلقه، هذه اختياريه، ديال الهريسه، ومعلقه كبيره ديال التحميره. بالنسبه للملحه ما كنديرهاش لان عندي تقريبا كلشي مالح. قدت الدجاج في الملحه. كنخلطو. عندي معلقه حتى 2 معالق ديال زيت العود. وعندي هنايا دانون مسوس، دانون طبيعي، معلقه حتى 2 معالق. وكنخلطو. هذه العمار. كنزيدو الشعريه الصينيه. هنا انا راني مطيباها في الماء سخون ومقطعاها. كنخلطو هذه العماره ديال الدجاج باش غنعمرو. دابا العماره هي وجدناها. دابا غادي نوجدو باش غندهنو الدجاج من الفوق. عندي هنايا قزبر ومعدنوس والثومه وشويه د الحامض المصير. كنخلط معاهم شويه ديال التحميره، لا موطارد ومعلقه صغيره، شويه د الابزار، شويه د الخرقوم، وشويه ديال الملون الاصفر. هادو بالنسبه للدجاج ندهنوه من الفوق. وعندي هنايا معلقه كبيره ديال دانون مسوس، يعني دانون طبيعي. كنخلطو. لاحظتوا راني ما درتش الملحه لان الدجاج ديالي راه مالح. الا درت الملحه راه غادي يجي مالح بزاف، يعني انا كنفضل ما نديرش الملحه باش يجي هو هذاك. الشرموله ديالنا دابا غادي ندهنو الدجاج ديالنا. بسم الله.
المطهر ونضرب مزيان. نديرو الثاني. كناخدو الشرموله ديالنا، كنزيدو هاد الفريميجه فيها وكنخلطو جميع العناصر، الكفته والربيع. اللي بغى يزيد الزيتون، انا ما موفرش عندي داكشي علاش ما درتوش. اللي بغى يدير شويه الزيتون كيديرو. كنخلطو البنات. انا نسيت، ما قلتلكمش السكينجبير، نسيتو، سمحوا لي. معلقه كبيره ديال السكينجبير، ضروري مسكينجبير، انا نسيتو. وكنزيد داك شويه اللي بقى لي ديال دانون مسوس. وكنخلط وكنعمرو الدجاج ديالنا. بسم الله على بركه الله. كنعمرو مزيان، نعمرو حتى الجوانب ديالو هكا. ناخدو الثانيه. دابا غادي نخليو الدجاج ديالنا يرتاح واحد الساعه ولا ساعتين، وعاد نتلاقاو باش نوريكم الطريقه باش ندخلوها الفران ان شاء الله. السلام عليكم، انا رجعت معكم. الدجاج ديالنا ارتاح مزيان بالشرموله. دابا غنديروا اللمسات الاخيره. بسم الله. عندي هنا واحد المعلقه ديال لا موطارد وشويه سكينجبير، كنخلطوهم. بالطريقه كيجي الدجاج هشيش، كيجيش قاصح. شحال ما شرملتيوه مزيان وارتاح مزيان كيجي رائع، كيجي هكا كريمي. وكندهنوا الدجاج ديالنا، كندهنوا الصدر. دابا كناخذوا هاد العويدات وكنسدوا الدجاج ديالنا. بسم الله.
هكا. وهنايا كنربطوه باش يخويط. قبل ما نديرهم في اللاطه غادي نشكوهم بالعويد. وغنديرو في اللاطه. ها هما الدجاج ديالي. دابا غادي نغطيهم بالورقه ديال المطبخ، وغادي ندير عليهم بابي الومنيوم، وغندخلهم للفران لمده ساعتين، لان كل فران ديالو ساعتين حتى ساعتين ونص، ونتلاقاو في التقديم ان شاء الله. الدجاج ديالنا كيجي بحال هذا الشكل، كيجي غزال وكيجي هشيش، وكنتمنى تجربوه وتقولوا لي الراي ديالكم، لان كيجي رائع. كنقدموا لكم بالصحه والهنا. انا قدمته مع الخضيره مسلوقه ومشرمله ومصوطيه مع شويه ديال الزيت العود، وكنقدموا لكم بالصحه والهنا. وما تنساوش الاشتراك بالقناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.